أنا أقول دائما هم أحيوا سنة أهل الطائف، هم أحيوا سنة آبائكم وأجدادكم. هذه البضاعة ردت إليكم. وصلت عندنا 25 أصحاب من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، 25 وصلوا إلى الهند واستحدوا علينا في الهند. الناس يعبدون الأحجار والأشجار، يعبدون كل شيء سوى الله عز وجل. حتى الصحابة تركوا مكة والمدينة، خرجوا من مكة والمدينة من الطائف ووصلوا إلينا. قال الشيخ إلياس رحمه الله: هذا الأمر ليس من عندي، هذا الأمر من الله عز وجل. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، فإذا استنفرتم فانفروا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من جاء مسجدي هذا لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله، ومن جاء لغير ذلك فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مقام أحدكم في سبيل الله ساعة خير له من عمله عمره في أهله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا أهل بلاد الشام ويا أهل الأردن بشرى لكم. جعل النبي صلى الله عليه وسلم شامكم شامه، وقال في دعائه: اللهم بارك لنا في شامنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى للشام. قالت الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين: لأي شيء ذلك يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن ملائكة الرحمن باسطة أجنحتها عليها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليك بالشام فإنها خيرة الله من أرضه يبتغي إليها خيرة من عباده. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت عمودا من نور خرج من تحت رأسي ساطعا حتى استقر بالشام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الفتن فإن الإيمان بالشام. وقال أبو ذر الغفاري رضي الله عنه: أرض الشام أرض الهجرة، أرض المحشر، أرض الأنبياء عليهم السلام. الله عز وجل أقسم بأشجاركم وأثماركم، وقال: والتين والزيتون. وقال: باركنا فيه للعالمين. أكثر الأنبياء عليهم الصلاة والتسليمات كانوا في بلادكم. اختار إبراهيم عليه السلام بلادكم للهجرة، أتى من العراق وجاء رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في بلادكم 3 مرات. وقال أبو أمامة رضي الله عنه: يا نبي الله ما كان أول بدء أمرك؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة عيسى عليه السلام، ورأت أمي أنه يخرج نور منها أضاءت منها قصور الشام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما أخذ المعول في غزوة الأحزاب فضرب ضربة فكسر ثلث الحجر وقال: الله أكبر،
أعطيت مفاتيح الشام، والله إني لأبصر قصورها الحمر من مكاني هذا. فجاء الرسول صلى الله عليه وسلم إلى بلادكم، بل أتى به الله عز وجل. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أكثر الأنبياء في بلادكم، بل جمع الله عز وجل جميع الأنبياء عليهم الصلاة والتسليمات في بلادكم. فنحن بفضل الله في بلاد الأنبياء عليهم السلام، فعلينا جهد الأنبياء عليهم الصلاة والتسليمات. جهد الأنبياء هو الدعوة إلى الله، جهد الأنبياء الخروج في سبيل الله لإعلاء كلمة الله عز وجل. نحن في هذا الزمن نفهم أن الأمر للإيمان من الله عز وجل، أمر الإيمان من الله، أمر الصلاة من الله، أمر الصوم من الله، أمر الزكاة من الله، أمر الحج من الله، أمر التلاوة من الله، أمر الحج من الله، وأتموا الحج والعمرة لله، أمر الإيمان من الله، يا أيها الذين آمنوا آمنوا، أمر الصلاة من الله، أقيموا الصلاة، أمر الزكاة من الله وآتوا الزكاة، أمر الذكر من الله فاذكروني أذكركم، أمر التوبة من الله توبوا إلى الله توبة نصوحا، أمر الاستغفار من الله استغفروا ربكم، أمر الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم من الله، وأمر الدعوة من نظام الدين، أمر الدعوة من جماعة الدعوة، أمر الدعوة من جماعة التبليغ، أمر الدعوة من شيخ إلياس رحمه الله. قال الشيخ إلياس رحمه الله: هذا الأمر ليس من عندي، هذا الأمر من الله عز وجل. أمر الصلاة من الله، أمر الصوم من الله، أمر الحج من الله، أمر الزكاة من الله، أمر التوبة من الله، أمر الاستغفار من الله، أمر الحج من الله، أمر الدعوة من الله. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة، انفروا خفافا وثقالا. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أمر الدعوة وأمر الخروج من الله عز وجل. لذا علينا أن نفهم وأن نفهم البشرية. جاء الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت أمنا عائشة رضي الله عنها: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فعرفت في وجهه أن قد هدره شيء، ما كلم أحدا فتوضأ، فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول، فقعد المنبر فحمد الله وأثنى عليه وقال: يا أيها الناس إن الله تعالى يقول لكم، إن الله تعالى يأمركم مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم، وتسألوني فلا أعطيكم، وتستنصروني فلا أنصركم. فما زاد عليهم حتى نزل. فالصحابة فهموا الدعوة من الله. الله عز وجل فرض علينا الدعوة قبل خلقنا، قبل وجودنا في العالم، كما ذكر ابن كثير رحمه الله في البداية والنهاية: إن الله تعالى أوحى إلى داود في الزبور: يا داود سيأتي من بعدك نبي اسمه أحمد ومحمد صادقا وسيدا لا يغضبني أبدا ولا أغضب عليه أبدا، وقد غفرت له قبل أن يعصيني ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
وأمته مرحومة، أعطيتهم من النوافل مثل ما أعطيت الأنبياء، وفرضت عليهم الفرائض التي افترضت على الأنبياء والرسل، حتى يأتوني يوم القيامة نورهم مثل نور الأنبياء، إلى أن قال: يا داود إني فضلت محمدا وأمته على الأمم كلها. الله عز وجل أعطى التوراة لموسى عليه السلام، قرأ موسى عليه السلام التوراة وقال: يا رب إني أجد في الألواح أمة خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فاجعلهم أمتي. قال: تلك أمة أحمد. ذكر ابن كثير رحمه الله في تفسيره: يا رب إني أجد في الألواح أمة أناجيلهم في صدورهم يقرؤونها، وكان من قبلهم يقرؤون كتابهم نذرا حتى إذا رفعوها لم يحفظوا شيئا ولم يعرفوا. إن الله أعطاهم من الحفظ ما لم يؤت أحد من الأمم، فاجعلهم أمتي. قال: تلك